لو بتحبوا الفراخ المقرمشة تعالوا اقول لكم على طريقة سهلة ومضمونة ونتيجتها زي ما انتوا شايفين تجنن. وكمان تعالوا اقول لكم على طريقة الصوص، كل ده في الفيديو. اول حاجة هنعملها هنتبل الفراخ او التشيكن ستريبس. هنا معايا ده دقيق، طبعا كل المقادير بالظبط هكتبها لكم تحت الفيديو. هضيف عليه التوابل، هضيف عليه حار حاجة بسيطة جدا جدا، دي اختيارية ممكن من غير طبعا، والنشا. وهقلب كل المكونات الجافة دي مع بعض كويس جدا. هضيف 2 بيضة، وهضيف مقدار اللبن، وزي ما قلت لكم كل المقادير بالظبط هكتبها لكم تحت الفيديو. فضلت اقلب لحد ما وصلت للقوام اللي انتوا شايفينه ده القوام المظبوط بالنسبه لي. بعد كده هغسل الفراخ واحطها على الخليط. بعد ما غسلت الفراخ بتاعتنا ونشفتها انا مقطعاها بالشكل ده، طبعا ممكن تقطعوها بالشكل والحجم اللي يعجبكم واللي يناسبكم. هنخلطها كويس مع الخليط بتاعنا وهنسيبها اقل حاجه في التلاجة ساعه، دي اقل حاجه عشان الفراخ تشرب كل التتبيله دي. وبعد كده نكمل باقي الوصف. وانا النهارده هستخدم الكورن فليكس. الكورن فليكس ده المصري العادي جدا، بس انا هستخدمه اللي هو من غير سكر. مهم قوي لو هتستخدموا كورن فليكس يبقى من غير سكر. هطحنه في المطحنه وبعد كده نكمل باقي الوصف. خلاص كده الكورن فليكس جاهز زي ما انتوا شايفين، فرمته بالشكل ده. وهنا الفراخ خلاص انا سبتها ساعتين. هبتدي اخد الفراخ واحطها في الكورن فليكس واحطها في الطبق اجهزهم، وبعد كده اقليهم. وزي ما قلت لكم ممكن ارش زيت السبراي، زيت او الزبده، وادخلهم الفرن برضو هيبقوا حلوين قوي. حاول نضغط عليها كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. الفراخ او الستريبس بعد ما خلاص عملت الطبقه الاخيره هبتدي اقليها في الزيت. هسيبه يسخن كويس جدا. هعمل مع الفراخ الخطيره دي تتبيله او صوص حلو قوي يتقدم معاها. اول حاجه هحط مايونيز، طبعا الكميات دي زي ما انتوا بتحبوا. وهضيف معلقه من حبوب المستردة، دي موجوده في كل السوبر ماركت. وهضيف عسل، واكيد العسل لازم يبقى من مواسم. هضيف معلقه كبيره من العسل، وطبعا هندوق ولو احتاجنا تاني ممكن نزود. ورشه ملح اخيره وهنقلب الصوص بتاعنا. وده قوام الصوص بتاعنا النهائي زي ما انتوا شايفين، احلى من الصوصات اللي بناكلها في اي مطعم بره.